الله يسعد مساكم حبايب قلبي، مثل العادة الشيف ماجد معكم. اليوم أكلة شاكرية. الشاكرية أكلة بتجنن. اللحمة حسب الطلب، ولازم تكون شقف أو راس العصفور. في ناس بتسويها راس العصفور لكن شقف. ما بتنحط اللحمة بكراديش، هديك اسمها موزات باللبن، بس اليوم شاكرية عنا، شاكرية باللحمة، في شاكرية بالدجاج، في شاكرية كذا نوع شاكرية، بس اليوم شاكرية باللحمة. بنحط لحمة شقف، بينما اللحمة اللي بتيجي بكراديش وبعظمه اسمها موزات باللبن. بنعطيكم طريقتها المقبلة. بصلتين جوانح، الجوانح بتتقطع جوانح مو ترنشات ولا ناعمة. هلا بنقول لكم شلون بتطبق. كليين لبن، بيضة، معلقة فلفل أبيض صغيرة، معلقة ملح كبيرة، معلقة نشا. اللحمة كيلو لحمة أو نص كيلو حسب الطلب، مقطعة شقف مثل تبع الشوي، غنم أو عجل حسب الرغبة، معلقة ملح، معلقة فلفل أبيض، معلقة هيل ناعم صغيرة. فلذلك بنحط مي سخنة على النار، بنسلت اللحمات أول شي، بنسلت اللحمات بالدرجة الأولى، وبنشغل الغاز عليهم. هلا بس يغلوا ونقيم الزفرة بنفرجيكم إياهم. بعد ما تغلي اللحمة ونقيم الزفرة تبعها بنحط البصلات، الفلفل الأبيض، الملح، الهيل الناعم. بالنسبة للبن، اللبن مهم جدا. بيضة، ملح، فلفل أبيض، النشا بنفرجيكم شلون. معلقة معلقة طعام كبير، معلقة كبيرة نشا. هلا بنقول شلون لازم نخفق اللبنات مزبوط، ما في داعي لأدوات كهربائية وما في داعي لشي، باليد، وما في داعي للتحريك الدائم. شايفين التحريك الدائم ما في داعي له. شايفين حبايب قلبي، هاي القشوة أو الزفرة تبع اللحمة. هلا بنقيمها القشوة، بنقيمها نهائي. ما نظفنا الزفرة مزبوط مزبوط، نظفناها مزبوط. شايفين اللحمة الشقف، هاي شاكرية على أعلى المستويات، بتعجبكم. الملحات، الهيل الناعم، الفلفل الأبيض. طبعا لازم الهيل ناعم، وما بنحط شي تاني، قرفة كذا، مواد غامقة، بهارات بيضة. اللبن بده شي أبيض. وهاي البصلات الجوانح بنحطه معهم. هلا ليستووا بنقول لكم شو بنساوي فيهم، وإن شاء الله مليار هنا أطيب شاكرية. شايفين حبايب قلبي اللبن ليكم ما عم بحركه مثل ما بتموا دبقانين في 10 ساعات. ليكم شايفين. على كل حال، على كل حال هلا بالنسبة للبن، بالنسبة للبن إذا فرط مع حدا، وهذا مستحيل، بنصفيه، بنحطه، بنرد بنحط نص كوباية مي، نص كوباية مي ومعلقة النشا، نحركها مزبوط. مي باردة، ها، مي باردة، مي سخنة ما بنحل بالنشا، والنشا ما بينحط باللبن ليغلي هيك. شايفين؟ ليغلي، بس يغلي، بس يغلي هيك اللبن ومزبوط، تطلع ريحة اللبن تبعه. ايه، نحرك معلقة النشا الكبيرة، نص كوباية مي كبيرة، ومننزلها فوق اللبن اللي عم يغلي، معلقة واحدة. وهلا بالنسبة للبن إذا جامد كتير بنقدر نحله هلا، لأنه راح نسلت فوق البصل واللحمة وشوية مرقة لحمة حتى يعطي زكاوة قوية. واللي ما بياكل بصل راح نسحب كم قطعة لحمة ونحط له اياهم فوق اللبن ياكل شاكرية بدون بصل، بس اخذت طعمة البصل. شايفين اللبن ما احلى؟ شوفوا اللبن ما ألذه، شوفوا اللبن، شايفين؟ معلقة نشا وحدة وشوفوا اللبن شلون موديله، شي بشهي. إذا لا سمح الله فرط معكم اللبن بتصفى بمصفاي مثل هاي منخلة، مصفاي منخل، وبرد بنحط على النار وبنحط عليه معلقة نشا وبنخلط. إذا عنا شخص بالبيت ما بياكل بصل، شايفين من عنده من امله كم قطعة لحمة بدون بصل، بنحط له اياهم باللبن على جنب. هلا احنا موضوعنا بنسلت او بننزل اللحمات فوق اللبنات. شايفين حبايب قلبي؟ مع البصلات مع الهيلات مع الملحات، شغلة بتجنن ان شاء الله. مليون هنا. ومن شوية مرقة، شوية مرقة لحمة، شوية مرقة لحمة. ان شاء الله مليون هنا. شوفوا على هالشاكرية هلا مع الرز بشعيرية. شوف على هالشاكرية، هديك الكراديش موزات باللبن مو شاكرية. شايفين؟ ان شاء الله مليون هنا. اطيب شاكرية من الشيف ماجد.